راندا نبغيك تقادي المشي وديري ليا شي مشية الحمامة، لقاو 6 كيلو د القحاب تما. سمعتي؟ عرفتي باش ما تلفيش جلسي حدايا، نوضي شطحت شطحي تحولت تحواي. ها كتشوف فيا قحبه كتخسر الهضرة باش نهضر بالدمياطي. راندا واش كتعرفي ديري 8 بترمتك؟ ومعاك كنهضر الزب. سمعناك. واليوم نبغي اللي عندها شي تروم يبانو عليها، واللي عندها شي سيغان يبانو عليها، واللي عندها شي شلاقم يبانو عليها. اتفقنا. انا ما تنصحينيش حبيبه، عارفاني كنعرف القحبه من القحاب الكبار، ما عنديش باش نخاف عليك. كيفاش اكثر منك؟ خليك ليلي ومني تتعلمون. سعيد عفاك شوية موسيقى. الحوس السر لكم الدريات، الحوس السر. شي جايبه جل هنا. وسخر ليا يا سيدي ربي اليوم في شي سعود يكون بوغوس وزوين وزبو ما كبيرش بزاف وعنده الفلوس بزاف وندوز ليلة مبدعة.